اي واحد ينوجدن بذن الثلاث خصال يصير محل الذكر لمحمد وآل محمد. يقول دخلت على الإمام الصادق، هذا أبو منصور من أصحاب الباقر صلوات الله عليه، يقول لقيت الإمام الصادق قاعد ويسولف، وكل سالفة يسولفها مولاي الصادق يخلي الشاهد مالها منو؟ سلمان المحمدي. يقول أنا شوية صار بنفسي فد شيء، أنا التفتت له قلت له مولاي أراك تذكر سلمان كثيرا، سلمان الفارسي. قال ما يا أبا منصور، لا تقل سلمان الفارسي بل قل سلمان المحمدي، إن سلمان منا أهل البيت. قلت له مولاي أريد أسألك سؤال. قال اسأل. قلت له عود سلمان ليش صار دوم انت الذكرى وصار من عندكم وصار سلمان مميز؟ ليش؟ شنو فرقه عن بقية أصحابكم؟ خوش سؤال، خوش سؤال. ليش سلمان مميز فرق عن غيره؟ قال لي سلمان بيه ثلاث خصال، إذا وجدا يا أبو منصور بيك تصير مثل سلمان. ثلاث خصال، أي واحد ينوجدن بذن الثلاث خصال يصير محل الذكر لمحمد وآل محمد. قلت له مولاي شنو ذن الثلاث خصال؟ قال اسمع يا أبو منصور، الخصلة الأولى إن سلمان آثر هوى علي بن أبي طالب على هوى نفسه. واضح المعنى؟ آثر هوى علي بن أبي طالب على هوى نفسه، يعني شنو؟ يعني كل شيء أمر به عليا أن يأتي به الإنسان من خير هو سواه. يعني خلينا نقولها هيجي، كل زينة أمر بها علي هو شنو؟ سواها، وكل مو زينة نهى عنها علي فهو انتهى عنها. هذا إيثار الهوى، هوى علي بن أبي طالب على هوى نفسه، هو القائل، هو سلمان. سلمان يقول ما وضع علي قدمه في موضع إلا ووضعت قدمي في موضع قدمه. ليش؟ قال خشية أن أخالفه في موضع القدم. عجيب، بالمشي ما يخالفه، يخالفه فعل بعد. قال له هاي الصفة الأولى بسلمان، آثر هوى علي بن أبي طالب على هوى نفسه. قال له الثانية، قال له الثانية سلمان يحب العلم والعلماء، يحب العلم ويحب العلماء. هسه ما ادري بيا خانه جعفر الصادق يخلي هاي الوادم تشتم بالعلماء، تتكلم على العلماء، هاي بيا خانه يخليها جعفر الصادق؟ ما اعرف، ما اعرف. زين هذا سوء حظ. قال له يحب العلم والعلماء سلمان، يحب العلم، يحب يطلع ويحب العلماء. احنا يقرا له كتابين يصير راي يشكله على مرجع. لقى له كتاب قراه، لو اسمع له من فد واحد عنده اشتباه صاير من الذين سامحهم الله، زين يجي قال العالم الفلاني هذا غلط عنده، هذا عقيدته ضعيفه، هذا ما ادري. عجيب، ما لكم كيف تحكمون هكذا. احنا لو كنا في زمان الائمه صلوات الله عليهم ونشوف الرضا صلوات الله عليه صار والي عهد عند المأمون، ونشوف الرضا ياكل ويا المأمون ماعون واحد، وحقك انقتل احنا، صح ولا لا؟ قتله. احنا اذا يصعد البنزين ليش المرجع ما يطلع ينزل البنزين؟ اذا هذا مو خوش انسان، نايم. كان مولانا اذا على هذا القياس كانتوا اذا كنا حاضرين احنا في زمان علي بن ابي طالب ويقعد ويقتلت فاطمه، قضيتنا تعبانه. المهم على اي حال، قال له الصفه الثانيه في سلمان يحب العلم والعلماء. قال له الثالثه، قال له الثالثه يحب مجالسه الفقراء، ما يدور ارقام، ما يدور ارقام. شايف المجتمع شلون؟ المجتمع خليه يجي فد واحد ما يصلي، زين حالق اللحيه موس وكذا وما اعرف شنو، خيلاء وتكبر وعنفوانيه، المجتمع يقوم له بالصلوات. خليه يدخل انسان مؤمن موالي، انسان مؤدب بالدين، بادب الدين، زين لما يدخل الى الديوان نقول سلام عليكم، نص الديوان يرد عليه السلام او ربع الديوان، ويقعد وين ما ينتهي المجلس بيه. صح يولا؟ هذا واقع المجتمع لو مو واقع المجتمع؟